assez catastrophique. صحيح كان فما نقطة تنقصنا اللي هي ال vivacité، صحيح، ولكن النقطة هذه خدمنا عليها مباراة، معناتها كملناها مباراة مالي ومواصلين عليها في المباريات القادمة باش نلقاو الجاهزيه البدنية القصوى. اما من الناحية الهوائيه، من ناحية تجري اللاعبين، نجموا انتم ترجعوا راهو الاحصائيات نتاع الموقع الرسمي نتاع الكاف، تو تلقاو انه تونس في المسافة المقطوعة اللي قطعتها مباراة انغولا عملنا 106 كيلومتر، كي نقسموهم على 10 نلقاو en moyenne par joueur 10.6، معناتها راهي اللي حاجة معقولة ومقبوله جدا. توا حطينا مخخنا في ريوسنا، عرفنا شو عملنا البارح، donc ان شاء الله le plus important الماتش الجاي نكونوا حاضرين بالفايده. البارح عملنا اداء طيب حتى بينات بعضنا كي حكينا، ان شاء الله الماتش الاخراني هو اللي باش يكون الحاسم، باش نكونوا حاضرين 100%. ان شاء الله الاولاد يكونوا الكل حاضرين le jour J باش نعملوا ماتش باهي ونروحوا بالانتصار تاعنا. أريد المساند الرسمي للمنتخب.